نتوما الخوت ديالي، صافي كلشي تبارك الله راه واجد، العشاء واجد. نتوما الخوت ديالنا، بقينا غير نديرو في الساندويتش ونديرو في البانيني. هنايا عندنا ال saucisse، راني قليتو باش معايا وقطعته بهذا الشكل هكا. الكفتة حتى هي راه مشحره مزيان مع البصيله. نتوما الخوت ديالي، الفريت تبارك الله راه واجد، راه مازال كمية اخرى اللي محطوطة. ها هي الساندويتش اللي غادي نديرو، الفرماج اللي غادي نديرو ان شاء الله في هذا في الكاسكروط. يا الرحلة ديالنا بالصحة والراحة ومع السلامه. الدجاج ديالي صافي رقدتو، نصبت هنايا واحد هنايا طواجن بسيط. نتوما الخوت ديالي، ما شاركتوش معكم من الاول. درنا الدجاج ودرت البطاطا والفلفله. الفلفله كتعطي واحد النسمه زوينة في هاد المريقه، كتجي واعرة في الطاجين. هانتوما الخوت ديالنا، دابا راه قرب يوجد. يلا الخوت ديالي، خليكم معايا. صباح الخير المشاهدين ديالي العزاز، كصبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا معنا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نبدا معكم النهار ديالي، غادي نعجن ان شاء الله. هانتوما الخوت ديالي، عندي هنايا الدقيق ديال الفينو وال force، صافي غادي نعجن ان شاء الله. غادي نخلطهم وندير هذا الخميره والماء يكون سخون شويه، ما يكون فايت الدفايه شويه، ما يكونش دافي بحال ديال الصيف. دابا راه البرد، كتقيس غير الدقيق هكا كتلقاه بارد. خصنا شوية الماء يكون سخون شي شويه، غير ما يكونش طايب باش ما يقتلناش الخميره. صافي ونديروا الخميره الكافيه ونعجنوا ان شاء الله الخبز ديالنا ونخليه يخمر ان شاء الله، ونشارك معكم شي حاجة ان شاء الله الغدا. يلا الخير ديالي، خليكم معايا. غنعجن ان شاء الله. هي الاولى نديرو هذا، نديرو الخميره. غادي نزيد شي شويه، غادي نهزها بيدي باش نتحكم في الكميه. هانتوما الخوت ديالنا، يلا خليكم معايا الخوت ديالي، غادي نعجن ان شاء الله. ملي عجنت كنسبق العجينه، خليتها كتخمر. دابا عاد غادي ان شاء الله نوجد الفطور. نتوما الخوت ديالي، درت هذا المقيله، درت فيها زيت البلديه، ندير نقلي البيض ونصوب اتاي بالشيبه، نزيد شوية النعناع. نتوما حيت بنتي كتبغي النعناع، انا تنبغي الشيبة في هذا البرد، ضروري اتاي بالشيبه. نتوما الخوت ديالي، غادي ندير المقيله فوق النار. بسم الله، غندير ان شاء الله البيض. بسم الله، غير الدجاج ديالنا ديالي، غادي ندير شوية المليحه. صافي نخلي شوية البيض، نخلي شوية البيض هكا، نخليه شويه، يعجبوني نخليه شويه. صافي البيض راه طايب ما شاء الله. نتوما الخوت ديالي، كنبغيش انا نطيبو بزاف، راه مازال كما كتشوفوا معايا، ما تنبغيش نطيبو بزاف. صافي اتاي ديالنا حتى هو البريريد راه واجد. نتوما الخوت ديالنا، بسم الله، غير شوية نخلو الكيسان باردين. حتى كتكون شي حاجة سخونة تيطرطقوا. كبوا واحد الجغيمه. بسم الله. شوية عاود هنا باش ندفي الكاس شوية باش ما تيطرطقوش مع السخونيه. دابا البرد اتاي مكشكش تبارك الله. هانتوما الخوت ديالنا، نديرو الفرماج ديالنا هنايا، اللي بغى الفرماج، واكيد الفرماج راه حتى هو راه كنديرو مع الزويته بلديه، لا في الخبز ولا في هكايا ولا مع البيض ولا. يلا الخوت ديالي، كنتمنى ان شاء الله تقبلوا علينا ولا يخطيكم عليا الفهم ديالي. هو البريويك ديالنا، الفطور ديالنا، تبارك الله ما شاء الله. هانتوما الخوت ديالي، فين نديرو؟ رجعت المقيله هنايا، كندرك عليها البراد والكيسان. هانتوما الخوت ديالي، هذا هو الفطور ديالي ديال اليوم. كل نهار الرزيق ديالو، مرة غير فرماج وخبيز، مرة البيض واتاي، مرة كل نهار والرزق ديالو. اللي بغى الكمون يضيف الكمون، ندير شوية الكمون، ماشي هذا، نجيب الكمون. صحي ليا، لا راني مروحه، هذا راني مروحة كاع في مرة. اجي الكمون بحال مشيت، هو الكمون ديالنا نحطو حدانا، اللي بغى الكمون، اللي بغى الكمون مع البيض. ايوا كان هذا هو الفيديو ديالنا، كان هذا هو البداية ديال الفيديو ان شاء الله. يلا هذا جد وشاركت معكم الفطير ديالي. ان شاء الله غادي نفطر وعاد نبدا ان شاء الله ندير شي حاجة للغدا اولا العشاء، المهم على حساب الوقت وعلى حساب هذا. يلا الحباب ديالي، بصحتكم وراحتكم، يلا خليكم معايا. السلام عليكم مشاهدين ديال العزاز، كدرتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا معنا هذا الفيديو ان شاء الله. اليوم غادي نصايب معكم شي حاجة خفيفة للعشاء. غادي ندير واحد المقيله غير بالبصيله، غنشحر البصيله، ندير معها شوية ديال الكفتة وشوية ديال ال saucisse. نتوما الخوت ديالنا، الفريت راه عندي تيتقلى. نتوما خوتي العزاز، الفريت راه تيتقلى. نقطعو دابا ان شاء الله البصله، نقطعوها فيه رقيقه. ايوا داكشي اللي خصني الله ديالي وتنتقاسموه معكم. نكبو هادشي في المقيله. غادي ندير لها شوية المليحه، شوية ديال هذا، شوية ديال الزويته في المقيله، الزيت العادية، وندير البصيله، نرش عليها شوية الملحة وشوية البزار حتى تنزل ليا البصيله. عاد نزيد عليها الكفتة، الكفتة حتى هي نزيد نديرهم غير قياس قياس ديال المليحه والبزار باش كل واحد ياخذ حقه ديال التتبيله. هادشي اللي كاين. ونخليهم منين يتشحروا. داك هذا ال saucisse غادي نديرو، واش نديرو بوحدو ولا نديرو في مقيله اخرى باش ينقص ليا ديك الدهون؟ مع ال saucisse فيه الدهون بزاف، غادي نديرو في المقيله، هذا يتشحر، عاد نرجعو عاد ديك الساعات نحيدو من ديك الزويته، نصفيه، عاد نديرو مع هذا الكفتة ان شاء الله. يلا خليكم معايا الخوص ديالي. المقيله ديالي صافي، انا قطعت هاد البصيله. هانتوما الخوص ديالي، هانتوما الخوص ديالنا، هذه هي البصيله صافي. غادي نديرها تشحر حتى الدبل وكتولي غير كمية قليله، راه كتنقص غير مع الكفتة، كتجي ديك البصيله كتكرمل، كتجي كتعطيك داك المذاق ديال البصيله حلوة، كتجي زوينة صافي. وهاد ال saucisse والكفته صافي حتى تنزل ليا البصله عاد نديرهم ان شاء الله. يلا خليكم معايا، ندير الزويته في هادي ونرجعها تشحر. ملي تقرب ان شاء الله تشحر ليا البصله نرجعو ان شاء الله نكملو. البصيله راها تشحرات، شفتوا معايا صافي. دابا تكملات ان شاء الله. دابا درت هنايا الكفتة، ندير شوية ديال المليحه، شوية شوية، البصيله فيها الملحة، غادي ندير شوية ديال البزار صافي، ونحركوها، كنخليوها حتى تطيب، نفتتوها مزيان هكا ديالي. هنايا اللحم ديالي تنقلي، القليه الاولى حيدتها. الخبز ديالنا، يلا خليكم انا نقلي ان شاء الله عاود ال saucisses. غادي نزيد واحد شوية ديال الكفتة. الخبز ديالنا صافي، نبداو نقلبوها هكايا ونجهدو عليها باش ما تطلقلناش الماء. هانتوما الخبز ديالي صافي، ونبداو نفتتو هكا. الكفتة راه دغيا دغيا تطيب.